أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. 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 اللهم
صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم
صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا
ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم
صل على سيدنا مولانا محمد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا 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 محمد اللهم صل على سيدنا
سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على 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 سيدنا ومولانا
محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد بارک وسلم. مولا کریم جو کلمات طیبات درود اسلام دی صورت ہی پڑھے نے، جو کلمات طیبات قرآن عظیم دی تلاوت کی تے قبول و منظور فرما. حاضر نعمات کو قبول فرما. تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ ساڈی سب دی حاضری قبول فرما. سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم صدقے تمام انبیاء علیہ السلام والدین مصطفیٰ صحابی رسول ازواج رسول پنجتن پاک بالخصوص خلفائے راشدین بالخصوص مخدومہ کونین سیدۃ النساء والعالمین فاطمہ الزہرا السلام علیہ دی روپا کو پیش کرنے قبول و منظور فرما. حضرت امام حسن حسین غوث اعظم عبد القادر جیلانی اور مولا کریم جتنے حضرات بیٹھے دروشی پڑھنے پر سب کی حاضری قبول فرما کے جو طارق شریف برادری مولا کریم والد صاحب دی رون پیش کرنے قبول مرحوم درجے بلند فرما. نبی معصوم دی شفاعت کو برت فرما. مولا کریم جتنے حضرات دروشی پڑھنے واسطے ہیں سارے سب دے والدین عزیز و قربا جو دنیا تو چلے گئے سب دی بخشی فرما، سب دے درجات بلند فرما. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دی شفاعت کو برت رحمت فرما. تو طارق شریف دے گھر وچ خیر و برکت عطا فرما. درود شریف پڑھن والی زباناں نوں سلامتیاں برکتاں عطا فرما. پورا مہینہ سانو اسی لگن دے راہ درود شریف پڑھن دی توفیق عطا فرما. صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلق نور عرش محمد و علیہ وسلم.